بغاو يربحوا الفلوس بحال الناعمة البدوية وما وصلوش لداك الشيء وخسروا وجوههم ودمروا حياتهم وولادهم. خرج هذا القانون، هذا القانون ابعدوا، اجي خرجوا من القاعة، خرج. انا كنخاطبكم من قلبي خالص، كنخاطب الشعب المغربي. المغرب العشران ما عمرو يتقاد، ما عمر المغربي يتقاد العشران. الاخوان واحد السلام عليكم في حلقة جديدة وكما العادة فيديوهات نايضه ديال بصح، ونبداو بخبر اللي هو زوين ويعجب كاع المغاربة. السبع ديالنا اشرف حكيمي رجع للتدريبات على برا، وكيوعدكم باننا غنديو كاس افريقيا، وان شاء الله خاصكم غير ديروا النية.